من بعد ما حقق لي هذا الفيديو 6 مليون ونص مشاهده في التيك توك على تيمو، حبيت نعطيكم اربعة النصائح اللي غيخليكم تجنبوا الصفحات والنصابه اللي كينتحلوا صفة تيمو. والنصيحة الاخرى هي اهم نصيحه. النصيحة الاولى، كاينين صفحات وهمية كيدعيو انهم مع تيمو وكيقول لك عندنا stock ولا فرص عمل ولا منتجات من تيمو، وكيبيعوا لك داكشي بثمن رمزي فقط في التيك توك وفيسبوك ويوتيوب. هادوك كذابه والنصب هو الهدف ديالهم. النصيحة الثانيه، اياك تواصل مع شي واحد في الواتساب او تيليجرام. التواصل الحقيقي كيكون فقط عبر التطبيق او الموقع الرسمي temu.com. واي واحد يجي يقول لك انا من تيمو تواصل معايا هنا، راه كذاب ونصاب. النصيحة الثالثة وهي الأهم وهي الأخطر، الدفع كيتم فقط داخل التطبيق، وأي شخص كيطلب منك ترسل الفلوس برا التطبيق راه نصاب 100%. النصيحة الأخيرة واللي مهمة بزاف، أي صفحة وأي حساب ديال تيمو فهو vérifié بالعلامة الزرقاء. أما إلا بغيتي تحصل على الهدايا من تيمو فسهلة، كل ما عليك الا تحمل تطبيق تيمو وتمشي لخانه البحث. ركزوا لي ان جميع المعاملات كتكون داخل تطبيق تيمو. كتمشي لخانه البحث وتكتب هذا الكود، هذا هو الكود الخاص بالهدايا. خذوا الهدايا ديالكم وتقدوا المبلغ المقترح من طرف تيمو وبصحتكم. وفي النهاية رد بالك وساهم في التوعيه، شارك الفيديو مع اصحابك وخليهم حتى هم يعرفوا الحقيقة قبل ما يتنصب عليهم.